السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. بالنسبة للنقاط المهمة التي سوف نسردها عليكم في البرنامج، هي كمستجدات وتجارب إخوة وأخوات فائزين، منهم من رفضت لهم التأشيرة ومنهم من قبلت لهم التأشيرة. وبالطبع هنا الرفض القبول الذي يتعلق بحصول الفائز أو الفائزة على الفيزا يوم الموعد والمقابلة بالطبع له أسبابه. الرفض له أسبابه، وكذلك بالنسبة للحصول على الفيزا بالنجاح بالطبع ممكن للفائز يتحصل عليها لأنه عرف ما له وما عليه من الأشياء المهمة التي لازم أن يشتغل عليها قبل الموعد والمقابلة بالسفارة الأمريكية. وسبق أنني وضحت نقاط مهمة كنصائح للإخوة الذين هم مقبلون على المقابلات بالسفارة الأمريكية. إذن سوف نوضح لكم أسباب رفض بعض الفيز لإخوة فائزون بالديفي 24، وهناك إخوة والحمد لله منحت لهم التأشيرة أو الفيزا بسلام، ليس هناك من مشكل. بالنسبة للتجارب التي مر بها فائزون وفائزات لدى السفارة الأمريكية يوم الموعد والمقابلة، استدعت مني أن أقوم بتنزيل هذا البرنامج خدمة للإخوة والأخوات الذين هم مقبلون إن شاء الله عما قريب على المقابلات. إذن رسالة إلى كل من هم مقبلون على المقابلات بالسفارة الأمريكية عما قريب، ونخص بالذكر الذين تحصلوا على الموعد والمقابلة بعد إصدار أرقامهم في النشرات الشهرية. نؤكد عليكم يجب أن تشتغلوا على إتمام إجراءاتكم بدون الوقوع في الأخطاء التي وقع فيها الإخوة الذين هم بالطبع حكوا وشاركونا التجارب التي مروا بها. بالطبع هؤلاء الفائزات أو الفائزين البعض منهم وقع في أخطاء سواء مقصودة أو غير مقصودة. وكذلك نؤكد على الذين يستهينون بالمترجم المقبول لدى السفارة الأمريكية. للتأكيد ننصح بتدبير جميع الإجراءات التي تأتي ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. أولا يجب جمع جميع الوثائق المطلوبة منكم يوم الموعد والمقابلة بدون نقص، أي بدون نقص وثائق. التحقق من الوثائق المطلوبة منكم وثيقة بوثيقة، أي أنه لازم الاطلاع على جميع البيانات التي تخصكم بالوثائق التي استلمتموها لدى الإدارات المعنية ببلدكم الأم، لأنه ممكن خطأ بسيط في وثيقة ممكن يكلفكم الكثير والكثير، ويكلفكم خسران فرصة الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة، وهذا سوف يضيع عليكم فرصة إتمام إجراءاتكم بسلام يوم الموعد والمقابلة، لأنه هناك بعض الفائزون والفائزات تسببت لهم أخطاء في بعض الوثائق التي هي تخصهم، وبالطبع وقعوا في المحظور. وهنا نؤكد هناك مشكل يوم المقابلة في حالة وجد خطأ ولو بوثيقة واحدة، وهنا نؤكد على الأخطاء الفادحة التي قد تكلف الفائز خسرانه بعدم الحصول على الفيزا. وبالطبع هؤلاء الإخوة الذين شاركونا التجربة خسروا فرصة الحصول على الفيزا. لهذا ننصح عندما سوف تستلموا الوثائق المطلوبة
منكم يجب عليكم مراجعتها والتحقق من كل صغيرة وكبيرة في البيانات، سواء كانت أرقاما أو حروفا تخص بياناتكم الشخصية، لكي يسهل عليكم اجتياز المقابلة بدون عرقلة، بدون مشكل. وكلما تأكدتم من الوثائق المطلوبة منكم قبل المقابلة، هنا بالطبع سوف تمر إجراءاتكم بخير وسلام، وكل فائز وفائزة منكم سوف يطلب وثائق مهمة من الإدارات والجهات الرسمية لبلدكم لأجل تسلم الوثائق المطلوبة منكم بالطبع، والتي سوف تطلب منكم يوم الموعد والمقابلة. ولازم هذه الوثائق كما وضحنا لكم أن نجدها بدون أخطاء، ولو وثيقة واحدة في حالة وجد فيها الخطأ ممكن يكلفكم الكثير والكثير، وهذا سوف يسير بكم إلى مسار منغلق. ونؤكد بأنه ممكن عدم الحصول على الفيزا، وبالطبع الإخوة الذين شاركونا التجربة بسبب أخطاء في الوثائق التي تخصهم لم يلتفتوا لها ولم ينتبهوا لها، أي أنهم لم يراجعوا هذه الوثائق التي طلبوها من الجهات الرسمية في بلدهم الأم، مما بالطبع كلفهم الكثير بعدم الحصول على الفيزا. وهنا نؤكد في حالة أن الوثائق والحمد لله في السليم، فهذا يخدم مستقبل الحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. وكما وضحنا وأكدنا بأنه خطأ بسيط قد يشكل مشكلة وعرقلة لكم يوم المقابلة، ونؤكد لكم بلازم أن تراجعوا الوثائق التي سوف تستلموها من الجهات المعنية أو الإدارات المعنية في بلدكم الأم. وهذا بالطبع في حالة أنكم تأكدتم من الوثائق في السليم، فهذا يسهل عليكم الحصول على الفيزا. إذن التحقق من كل الوثائق المسلمة لكم، لأنها أصلا سوف تقوم بترجمتها بالإنجليزية، وبالطبع المترجم سوف يترجم لكم الوثائق على حسب المعلومة أو البيانات التي هي في الوثائق. فإن الوثائق ليس بها مشكل أو خطأ، فهنا الترجمة لدى مكتب الترجمة سوف تسير في مسار منظم بدون خطأ. أما في حالة هناك خطأ أو أخطاء في البيانات التي تخصكم في الوثائق، فالترجمة سوف تتبع إلى البيانات التي هي بالوثائق، وبالطبع هنا سوف نجد التطابق، وهنا بالطبع سوف تقع كذلك في الخطأ لأن الوثيقة خطأ، وبالطبع الترجمة سوف نجدها تتبع كذلك للخطأ. نؤكد هذا سوف يشكل عليكم مشكل يوم المقابلة بعدم الحصول على الفيزا. لهذا ننصح بالتركيز والمراجعة والتأكد من كل صغيرة وكبيرة، وكل ما هو مهم يسبق المقابلة. وسبق أن وضحنا بأن الوثائق المطلوبة منكم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية لازم أن نجدها بدون نقص وثيقة، بدون أخطاء. ترجمة الوثائق لازم ترجمتها لدى مكتب مترجم مقبول لدى السفارة الأمريكية، ويجب عليكم كذلك أن تبحثوا على مترجم مشهود له بالكفاءة أي بالترجمة المقبولة، لكي لا تجدوا مشكلا في ترجمة الوثائق الخاصة بكم. هذه الأشياء هي كإجراءات تسبق المقابلة بالسفارة الأمريكية. وسبق أننا قد وضحنا بأن هناك ملف لازم أن نجد به وثائق، من ضمنها مثلا شهادة بكالوريا، عقد زواج، شهادة ميلاد، إلى غير ذلك من الوثائق التي سبق أنني قد وضحتها لكم عبر القناة، أي الوثائق التي سوف تطلب من كل فائز وفائزة يوم المقابلة. وممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن إلى كل من هو مقبل على المقابلة
بالسفارة الأمريكية وهو معني بالفوز بالديفي 24، فهنا نؤكد بأن هناك إخوة وأخوات البعض منهم رفضت لهم التأشيرة بسبب أنهم لم يلتفتوا ولم ينتبهوا إلى الأخطاء التي ممكن أن نجدها فاتحة في الوثائق. وهناك إخوة تحصلوا على الفيزا. بالطبع هؤلاء انتبهوا والتفتوا إلى كل ما هو مطلوب منهم، وتحققوا وراجعوا جميع الوثائق التي تخصهم قبل المقابلة، وهذا سار بهم إلى مسار منظم، وتحصلوا على الفيزا بدون عرقلة، بدون مشكل. وكذلك ننصح الإخوة والأخوات الذين هم مقبلون عما قريب، لازم إتمام إجراءاتكم بخير وسلام، ولازم أن تتأكدوا من كل ما هو صغير وكبير يتعلق بالملف المطلوب منكم يوم المقابلة، لأنه خطأ ممكن يكلفكم عدم الحصول على الفيزا، وهذا لا نتمناه لكم، ونتمنى لكم جميعا أن تمر أموركم مرور الكرام بدون عرقلة، بدون مشكل للحصول على الفيزا في أحسن الظروف والأحوال. إذا حذاري وحذاري الإخوة، نوصيكم، وهذه كرسالة للتأكيد من جديد. الإخوة الذين هم حدد موعد مقابلتهم بالسفارة الأمريكية، ننصح بتنظيم ملفكم المطلوب منكم يوم الموعد والمقابلة. كذلك الانتباه إلى البيانات التي تخصكم، وهذا نؤكد عليه عند استلامها من الإدارات المعنية بتسليم الوثائق لمواطنيها ببلدكم الأم. وكذلك نؤكد على الترجمة، كذلك لازم أن تترجموا ملفكم لدى مترجم مشهود له بالكفاءة لكي تمر أموركم إن شاء الله بخير وسلام. في حالة أنكم والحمد لله راجعتم وتأكدتم من أن البيانات بخير وترجمتم الوثائق لدى مكتب مترجم متخصص والحمد لله كفء مقبول لدى السفارة الأمريكية، فهذا سوف يسهل عليكم الحصول على الفيزا. أما في حالة أنكم لم يعني تهتموا بالملف الذي يخصكم، ولم تهتموا يعني بمكتب مترجم متخصص كفء، فهنا ممكن أنكم تقعوا في المحظور يوم الموعد والمقابلة، وهذا سوف يتسبب لكم في عدم الحصول على الفيزا. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. اشتغلوا على هذه النصائح التي أكدنا عليها لكي تمر إجراءاتكم بخير وسلام. وفي حالة أنه أتممتم الإجراءات فلا بأس أن تشاركوها معنا في القناة، وبالتوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق بالطبع عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.